لما قعدت اقرا قصص الناس كده تأثرت جدا ان هما شايفين نفسهم فيا، يعني ايوه انا كمان حصل لي زيها في كذا، انا كمان كنت بنام زيها من التعب فاتحه بقي وعينيا انا كمان، يعني ده بالنسبه لي كان مؤثر جدا. جهاد ازيك؟ ايه الاخبار؟ ازيك؟ إيه الاخبار؟ مبروك على كارثة طبيعية، مسلسل حلو جدا. شكرا، الله يبارك فيكي. جهاد انت في المسلسل ام ل7 بعد ما كنت فاكرة ان هم 5. قوليلي كده، لما قريتي السكريبت وعرفتي الفكرة، خصوصا ان هي قصة حقيقية، حسيتي بايه؟ اتخضيت، يعني انا كنت قريت في حته زمان كده عن الناس في امريكا مثلا كده، ما كنتش عارفه ان في مصر في حالات كتيرة، يعني دلوقتي طالع ناس كمان بتحكي اكتر واكتر، فاللي هو ما كنتش فاهمة يعني. بس وقتها دخلت على يوتيوب طلع لي بقى انترفيوز وحاجات، فحسيت واو. بس انا بالنسبة لي القصة مش بس عن ده، يعني طبعا الحتة دي جاذبة جدا لان فيها لعب دي كممثلة، حقيقة. يعني اللي هو طب فعلا لو انا كده يبقى ايه اللي هيحصل، فاهم؟ افتراضية لطيفة يعني. بس هي القصة برضو أوسع من ده، يعني إنه بنتكلم على 2 بيمثلوا أغلبية الناس، يعني دي حقيقة. مواقف يومية، مشاكل يومية، حاجات كلنا لمسينها يعني. بس فحسيت ان هو حاجة معبرة قوي. جهاد دي اول بطولة ليكي مع محمد سلام، ايوه. قولنا الاكسبيرينس كانت عاملة ازاي المرة دي؟ لا انا كنت محظوظة جدا لان هو شخص سلس جدا، يعني ما حسيتش ان انا هيباه مثلا او لسه محتاجة يعني من اول مقابلة كده قعدنا الدنيا فكفكت خالص، لطيف سلس في التعامل. دخلنا ورشة تمثيل مع بعض، طلعنا منها في كيمياء كممثلين. حسيت لا يعني في دايما مساحة للاقتراحات، للتفكير، للتجربة، فده كممثلة بالنسبة لي لذيذ. طيب مين الشخص اللي دايما بتستني الفيدباك بتاعه او رأيه بعد كل حلقة بتتعرض؟ لا ما فيش حد معين، يعني مش بعد كل حلقة. انا بحاول في الاول افصل نفسي مثلا لحد ما يبقى كذا حلقة اتعرضوا، وبعدين ابدا افهم ايه اللي بيحصل يعني. طب ايه اكتر كومنت او فيدباك جالك كان حقيقي قوي او مميز بالنسبه لك؟ يعني هو اكتر حاجه اثرت فيا مثلا كان في ناس في كده ثريد مثلا، يعني ما كان بوست وناس عملت كومنت عليه، يعني كل حد بيحكي قصته. انا لما خلفت ولادي كنت ايه، وانا مثلا كان عندي توأم فحصل لي ايه، وانا اسبوع بعد الولاده. كل واحده عندها قصه مختلفه تماما عن التانية، بس هو نفس يعني مش معاناه، مش عايزه اسميها معاناه برضو، بس نفس البروسس، نفس الصعوبة وتخطي الصعوبة والحلاوة والأمومة. بس الأمومة بتيجي بحلوها ومرها يعني، والإحباطات من الناس مستنية منهم إيه، أقرب الناس ليهم مستنيين منهم إيه. فلما قعدت أقرأ قصص الناس كده تأثرت جدا إن هما شايفين نفسهم فيا، يعني أيوة أنا كمان حصل لي زيها في كذا، أنا كمان كنت بنام زيها من التعب فاتحه بقي وعينيا انا كمان، يعني ده بالنسبه لي كان مؤثر جدا. في كارثه طبيعيه كنتي ام ل7، قولي لنا بقى رايك في موضوع ان الولد الصغير ده اخر عنقود متدلع، والوسطاني ده مهدور حقه، ما والكبير في كذا ده بقى، ما فيش بقى كده كلهم قد بعض. بس رايك ان جنرال في الموضوع ده؟ اعتقد هي مش احنا بندلعه، هو من كتر ما احنا حطينا مجهود كبير قوي في الاول، بنيجي على الاخير وبنبقى فاستكنا غالبا من كتر ما بقاش في طاقه. فيمكن عشان كده، بس ما اعتقدش ان هي مقصوده لا لا، مش يعني. مقصوده خالص. يعني اللي هو يلا ندلع ده عشان اخر واحد، لا يعني. طب انت انهي واحنا حد؟ تعبنا. انت انهي حد؟ انا الكبيره، انا اول واحده. ده ده انا خدت كل الانضباط والتركيز والصح والغلط. يا اختي بقى كان في لا الدنيا اسهل شويه.